اهلا بكم متابعي قناه لورد ايميدي، وانا مينا حنا مدير القناه. انا مبسوط جدا جدا ان انا معاكم النهارده. طبعا ده انا اول مره اطلع بفيديو بس مباشر، فاللي انا كنت هتكلم فيه النهارده مش هينفع ينزل بفيديو، او مش هينفع ينزل ان هو كرسالة عن طريق مسج صغير. لا، الموضوع النهارده لازم نتكلم فيه، لان الموضوع النهارده كبير. كبير ازاي وموضوع ايه؟ موضوع ان احنا دلوقتي يا جماعه فعلا في الايام الاخيره، فعلا في الايام الاخيره. يعني دلوقتي انا واحد كنت بعيد عن ربنا، بروح الكنيسة كل فين وفين، لان انا مش حاطط في دماغي اي حاجة. انا حاطط في دماغي الشغل، آه، حياتي الشخصية، حياتي العملية. خلاص ربنا ده اكيد في وقت هروح له، لما اكبر، لما تحصل مشكلة، لما يجيلي مرض، اكيد هقرب من ربنا. طيب دلوقتي مثلا سيهان بعيد عن كل اللي بيسمعنا طبعا، وربنا يحافظ عليكم كلكم ويحافظ على حياتكم وحياة أسركم. دلوقتي مثلا خلينا كده عايزين نقول اني انا عايز النهاردة، تعبت جدا او حصل حاجة، فانا عايز اروح الكنيسة الحق ابونا، اعترف واتناول في الوقت ده. هتروح الكنيسة هتلاقي باب الكنيسة مقفول. هتتناول فين؟ هتتناول فين؟ ما عملناش ابدا حسابنا ان ممكن يحصل ده. ليه؟ عشان ما كناش دايما مستعدين. انا واحد من الناس، انا دايما ما كنتش مستعد لحاجه زي كده. طيب تخيل بقى انت كبني ادم يلي بتوصلوا للفضاء وبتعملوا حاجات جامده جدا، وفعلا تكنولوجيا تخلي الواحد عقله ده يحتار. احنا دلوقتي وصلنا في تكنولوجيا تخلي الواحد عقله يحتار. الحاجه دي اتعملت ازاي، او كل الكلام ده. طيب تخيل بكل علمك اللي انت فيه ده، وبكل كل الحاجات المباحة قدامك والتكنولوجيا والكلام ده كله. تخيل بقى ان دلوقتي مجرد فيروس، لا ما يتشافش مثلا بالعين المجردة، مجرد فيروس هدد حياة ملايين دول عظمى، دول صغرى، هدد حياة ملايين بالموت. عمرك سمعت عن حظر بالمنظر ده؟ حذر من خطورة الموضوع ان هو يقفل دور العبادة، سواء لينا، سواء لاخواتنا المسلمين، سواء لأي حد. فاحنا كده فعلا وصلنا لمرحلة خطر. خطر مش على الحياة كده كده هنعيشها سنة 2 مليون، هتبقى في لحظة خلصت. لو انت عايز تفكر معاه في الموضوع ده، هسألك سؤال. غمض عينيك كده معايا وقول لي، لو انا قلت لك احسب حياتك، او حاول لي احسب حياتك من يوم ما اتولدت لحد دلوقتي، انت عشت فيها قد ايه؟ والله ما هتحس انك انت عشتها ساعة. هكذا نفس الاحساس ونفس الاجابة عن السؤال ده، لو عشت انت مليون سنة هتلاقي هو ده الاجابة بتاعته، ان الحياة بتاعتك خلصت. خلصت. طب عملت ايه بقى في حياتك اللي انت خير لمين؟ طعمت مسكين، زرت مسجون، حسيت بحاجة، عملت ايه الخير اللي انت عملته؟ ما هو ده سؤال، ده سؤال لازم تسأله لنفسك. ان انت ايه اللي انت عملته في حياتك؟ الرصيد بتاعك فوق، الرصيد بتاعك فوق. يعني ربنا من حنانه واقف مع الناس كلها، سواء الوحشين، سواء الوحشين، سوري عفوا، والحلوين. يعني واقف مع الاتنين. بمعنى بمعنى ان احنا كلنا كده في حياتنا بنقول يا رب. مفيش واحد ما بيقولش يا رب. ده كلام برضو البابا شنودة مع حبة فكر من اخوكوا وكده بسيط يعني. كلنا بنقول يا رب. تمام. الحرامي وهو طالع يسرق بيقول يا رب، ودايما ربنا بيسترها مع الناس كلها. لكن ربنا دايما ستار، ربنا دايما محافظ عليك. دايما لما تطلبه برغم شرك وبرغم قسوتنا اللي فينا بيسمعنا وبيكون معانا. بالظبط كده. عامل زي طبعا التشبيه ده تشبيه آه بسيط كده مني. كأن انا واحد صاحبي كل ما اتصل بيه اقول له انا في مشكلة الاقيه قدامي.
مرة اتصل بيه، واتنين اتصل بيه، تلاتة اتصل بيه، 20,000 مرة اتصل بيه، الاقيه بيجيلي، وانا عمري ما اتصلت بيه عشان اطمن عليه، او اتصلت بيه ان انا اروح له، او اتصلت بيه اي وسيلة من وسائل الاتصال، عمري ما اتصلت بيه. تمام. اكيد صاحبي ده هيجي في يوم من الايام انا هاجي اتصل بيه مش هيرد عليا، بل بالعكس ممكن يشوف التليفون ما يردش عليه، لان ساعتها هيبقى حقه، لان ابدا عمري ما في حياتي اديته هو حقه. انا دايما بطلبه وبجيبه، لكن عمري ما اديته حقه. تمام. تخيل انت بقى ربنا كل ما انت تتصل بيه يسمعك، كل ما تتصل بيه يسمعك، كل ما تتصل بيه يسمعك، وانت بيته كان مفتوح قدامك، وانت ما فكرتش انك انت يعني تخش تقول له، سواء مثلا تخش تقول له ازيك، او تخش تصلي. ما هو انت لما تصلي معناه انك انت داخل مقدر ربنا، داخل له بيته عشان تشكره، تصلي، معنى ان انت كل ما اتصل بيك بترد عليا. طيب، اللي احنا فيه ده كفيروس كورونا، اللي احنا فيه ده غضب. وخلوا بالكم، خلوا بالكم من حاجة مهمة جدا. ايه هي؟ رقم واحد مع بعض كده، ربنا حنين حنية مهولة جدا، ومتسامح مع البشر بطريقة جميلة، وطريقة ملهاش حل لا توصف. متفقين؟ متفقين. طيب، ايه الحل؟ ايه الحاجة التانية؟ ايه الحاجة التانية؟ الحاجة التانية اللي انت عايزك تاخد بالك منها، هي نقطة معينة جدا. اني تخيل انت بقى برغم التسامح عفوا، التسامح والطيبة والحنية والغفران. طيب ايه تاني؟ لا، خلي بالك من حاجة بقى، ان غضب ربنا مخيف جدا جدا جدا. هتقولي مخيف ازاي؟ عمر ربنا ما اذانا. ما عمر ربنا ما اذانا، بس انت دايما حط في دماغك حاجة واحدة. افتكر معايا كده بالظبط كده قصة نوح. ربنا قال لنوح ايه؟ ها هي نهاية الارض قد اتت امامي. ها هي نهاية الارض قد اتت امامي لانها امتلأت ظلما، وها انا مهلك الارض. نوح جري، عمل فلك، والارض قعدت لحد ما خلتش فيها بني ادمين. باللغة بتاعتنا احنا كشباب، قالك ما خلاش فيها حاجة. حلو. سوري بس عشان خاطر انا وقعت حاجة. المهم، نرجع تاني لموضوعنا. ها هي نهاية الارض قد اتت، وها انا مهلكهم. يعني ربنا بيقول انا ههلكهم. ليه؟ عشان ما لقاش حد بيقول يا رب من قلبه، ما لقاش حد بيتمنى الخير، عشان ما لقاش حد فعلا بيصلي من قلبه، ولا حد فيها ساعتها كان يعرف ربنا اصلا. طب اللي احنا فيه ده، العصر اللي احنا فيه ده، مش هقولك بقى على عصر نوح، العصر اللي احنا فيه ده بقت المشكلة اكبر من مشكلة زمان. هقولك ليه. نرجع مع بعض كده، اقولك انا ليه. رقم واحد، كلنا يعني، او معظم الناس، او اغلبيتهم، او مثلا اقول لكم انا واحد منهم، او اي حاجه يعني بمعنى اصح، انتوا اكيد وصل لكم المعلومه. كلنا دلوقتي بقينا نشوف اللي احنا ممكن نعمل خير، لا احنا هنعمل شر. ممكن تساعد كذا، لا تلاقي نفسك بتعمل كذا. الشيطان ساد على الارض. ساد على الارض، بقى هو اللي بيتحكم في تفكيرك. ليه؟ عشان انت ناسي ربنا. مدين للشيطان فرصه جامده جدا ان هو اللي يحركنا. انا مش عايز اطول عليكم عشان الفيديو كده هيطول. المهم اللي انا عايز اقول لك عليه، أه هقول لك ليه. لان دلوقتي أه ربنا بقى بيدي رسائل كتير جدا للعالم، والعالم كله بيتجاهلها.
يعني خلاص لو احنا دلوقتي بصينا على سفر الرؤيا وفتحناه وحبينا نقرا، هنلاقي في زلازل، في براكين، في أوبئة، في مجاعات، في حروب، في وباء، في غلاء، في قيام أمة على أمة، في لو هنيجي كده نبصلهم حروب موجودة ولسه، زلازل حصلت، براكين حصلت، ايه تاني، أوبئة احنا فيها، مجاعات احنا فيها، في دول مش لاقية تاكل، في ناس بتموت من الجوع، في ناس بتاكل من الزبالة، في حاجات كتير قوي. لما نفتح سفر الرؤيا وجبت معايا ورقة وقلم مثلا، تمام، وتيجي تكتب كده الحاجات 1 2 3 4 5 6 7 8، وتعالى هات قلمك وعلم على اللي حصل وعلم على اللي ما حصلش، هتلاقي ان يعني هتترعب، هتترعب زي ما انا ما اترعبت. ده ربنا في الايام الاخيرة بيقول ان باب الشفاعة يعني سيغلق باب الشفاعات في الايام الاخيرة. يعني احنا مستنيين ايه؟ احنا عايزين نحب بعض بطريقة تليق بربنا، نتمنى الخير لبعض بطريقة تليق بربنا. يعني انا مش عارف اقول ايه غير اني غضب الله غير غضب الانسان. غضب الله غير غضب الانسان. طب بمعنى ايه؟ بمعنى ايه؟ غضب الانسان مش هيجي حاجة، وممكن الانسان بغضبه يضر غيره، ممكن الانسان بغضبه يأذي غيره، يأذي نفس، يأذي حاجات كتير قوي. انما غضب ربنا بيبقى لصالح الانسان، وده فعليا اتأكدت منه يعني مليارات. يعني ربنا جاب لنا فيروس كورونا كقرصة ودن كده من ربنا. انتوا هتفوقوا ولا لسه قدامكم كتير؟ لو انتوا لسه قدامكم كتير عشان تفوقوا فخلي بالكم، عشان الايام بقت معدودة. اصل عقرب الساعة بيمشي كده، عمره ما هيمشي كده تاني. انا اسف بجد ان الفيديو طول، معلش، بس الكلام ده فعلا الكلام ده خطير. احنا في نهاية العالم، خلوا بالكم ان احنا في مبتدأ الاوجاع، لسه في مبتدأ الاوجاع، ومحدش دلوقتي بقى ضامن عمره، محدش دلوقتي بقى ضامن عمره، لا طفل، لا شاب، لا راجل كبير، لا راجل عجوز. دلوقتي الجد بيبقى واقف وحفيده بتدفن. في الوقت اللي احنا فيه ده الجد بيبقى واقف وحفيده بتدفن. ما بقى يعني بقت خلاص ربنا كده بينقي الناس الحلوة. لان انا طول ما احنا عايشين، انت يا تعيش صح يا تعيش غلط، يا تعيش صح يا تعيش غلط. طب صح ايه وغلط ايه؟ صح انك تعيش تحت مخافة ربنا، تحت مخافته وتحت رعايته وتحت عينيه، انت ابنه، هو ابوك، هي دي مخافة ربنا. تعيش ازاي غلط؟ ان ما يبقاش فارق معاك حاجة، انك تبقى ماشي بعربيتك كده ومرة واحدة يبقى حد عايز يعدي تزمر له عشان انت اللي تعدي الاول، عشان لما تلاقي حد يجي يقول لك انا محتاج اكل تقول له يا عم غور في داهية، بدل ما تقول له. لو مش عايز تديله فلوس عشان هتقول عليه نصاب، لو مش عايز تديله فلوس عشان تقول عليه نصاب، اركن روح هات له سندوتش. انت خسرت حاجة؟ انت ما اديتلوش في ايديه فلوس في ايديه، بس رحت جبت له اكل. ليه لما تلاقي ان في ايدك ممكن تساعد اللي قدامك ليه تقول له لا معلش؟ ليه؟ ده هي رحلة، والله هي رحلة.
هتخلص. بس لما هنقف قدامه، قدام الدهان العادل، مش هتبقى مجرد رحلة وخلصت، لا، هيقولك تعالى انت عملت ايه. ودي هنبقى نكملها في فيديو تاني. انا اسف ان انا طولت عليكم، وانا بجد مبسوط جدا ان انا اتكلمت معاكم، وخلوا بالكم اننا تكمله، بس انا مش هكمل غير لو لقيتكم ان كنتوا حابين تسمعوا اخوكم. وزي ما انا ما قلت لكم، انتم منورين القناه، وانا مبسوط جدا بوجودكم معايا. واتمنى يا جماعه اللي لو حد عجبه الفيديو يا ريت يا ريت يوصله لغيره، عشان ممكن تكون انت او حضرتك او اي حد بيتفرج على الفيديو ممكن تكون سبب لحد كان الموضوع ده غايب بعيد عنه، من اخواتكو القريبين البعيد، كلنا طبعا اخوات. يمكن يكون سبب ان الفيديو ده يعني يعني يلمسه. ولسه لنا تكملة، لان انا لسه معايا تجارب عايز احكيها لكم، بس مش هحكيها طبعا لاني يعني مش هحكيها لو لقيت ان الفيديو ده معجبكمش. بس اتمنى ان هو يعجبكم من كل قلبي، واشوفكم على خير، ويا رب دايما تكونوا بخير، وربنا ينور حياتكم وينور عينيكم ويحافظ عليكم ويخلصنا من ازمة كورونا. طبعا احنا بنقول رقم واحد، خليك في بيتك، خليك في بيتك، خليك في بيتك. هقول لك بقى على حاجة مهمة، خليك في بيتك بس صلي. خليك في بيتك وخلي ربنا في بيتك، وصلي وانت في بيتك. ما تخافش من الفيروس طول ما ربنا هو اللي معاك وهو اللي سندك. محدش يخاف، لان مفيش حاجة هتحصل لك مش مكتوبة لك، مفيش حاجة هتحصل لك وهي مش بتاعتك. مفيش حد هياخد نصيبك، ومفيش حد هياخد حاجة مش بتاعتك. اللي مكتوب لك هتشوفه دلوقتي، هتشوفه بعدين. مش عايز اطول عليكم، وانا بجد اسف، وانا مبسوط جدا ان انا كنت معاكم. واتمنى لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، واشوفكم دايما يا رب على خير، وتصبحوا على خير، وربنا معاكم. ولو حد بيشوفنا الصبح اشوفكم على خير ونهاركم ابيض وربنا معاكم. تحياتي ليكم، ويا رب يكون الفيديو. Lord, I need you.